Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais essayer de continuer le cours de gestion de la production, partie 3 bien sûr. Et aujourd'hui, je vais parler de deux choses importantes, les objectifs et les contraintes de la méthode de gestion de la production. Tout d'abord, si on parle de la gestion de la production, on parle de gestion des opérations et de la production. يعني انه فاش كنقولوا لا جيستيون دو لا برودكسيون هاد الميثود هادي راه كنقولوا راه كتعني حيت بعض المرات كتلقى كيسميوها جي او ولا جي او بي ولا جي بي. الوغ راه جي او هي جي او بي جي بي. il n'y a pas de différence يعني en général جي او راه هي جي او بي راه هي جي بي. bien قبل ما ندخلوا لي زوبجيكتيف و لي زوبجيكتيف ديال هاد الميثود هادي جيستيون دو لا برودكسيون قبل غنطلب منكم الا كنتي جديد ولا اول مره تشوف الفيديوهات هادو ما تنساش تابوني وتشعل جرس التنبيهات باش يوصلك كل فيديو قسم ما لحتو ان شاء الله. وما تنساش دعمنا بلايك وشير باش يستافد لا بلوبار ان شاء الله. اي اون كومونس par les objectifs qui تختصروا في 5 choses importantes. C'est V, K, T, L, C. V, c'est de produire la qualité, je m'excuse, la quantité requise. Alors que la méthode de gestion, يعني كنديروا التنظيم هذا ديال البرودكسيون يعني كنتبعوا المراحل وهذا etc. afin de produire la quantité requise. يعني واحد يعني مثلا لي زونتربريز طالبين منا واحد الكونتيتي والسوق مثلا والماركتينغ ايتترا طالبين منا واحد الكونتيتي ياك. الوغ راه كنديروا هاد الجيستيون هادي باش نضمنوا ديك الكونتيتي يعني راه كنتموا واقفين على العمليات لي ريسورس هيومان لي زيكيبمون ايتترا afin de produire la quantité requise اللي كنرمزوا ليها ب V. bien afin de produire la qualité requise. هنا la qualité راه سي مثلا حنا مثلا في السوق كنمشيو ديما لشي حاجه اللي عندها كاليتي مزيانه كنمشيو لشي كاليتي اللي واعره بزاف. الوغ كو لونتربريز حتى هي فاش كتكون كدير لا برودكسيون راه كدير هاد الجيستيون هادي من بين لي زوبجيكتيف ديالها ان لونتربريز تخرج واحد الكونتونت واحد الكاليتي روكيز يعني واحد الكاليتي هي بغاتها فهمتي. ماشي مره تخرج كاليتي مزيانه مره خايبه هي توجور باش تحاول توجور تخرج واحد الكاليتي مزيانه مقبوله عند شي لو كليون. بيان ريسبكتي لي ديلي هادي حاجه ناضيه بزاف. علاش ريسبكتي لي ديلي؟ مثلا كتجي اونتربريز دايره معاك انك انت تعطيها واحد 50 بواط مثلا ديال السرديل في حدود شهر ياك. يعني لما كانش واحد التنظيم مثلا باغ اكزومبل ما كانش التنظيم ياك يعني ممكن يجيو الخدامه مثلا ما عارفينش اش غيديروا مثلا يعني لا برودكسيون لي ريسورس هيومان مثلا ما كاينينش لي ريسورس ناتوريل ما كاينينش يعني غتلقى واحد الصعوبه في انك تخرج لهذا يعني تقاد داكشي اللي بغيتي في داك الوقت المحدد. الوغ كو كنديروا هاد لورغانيزاسيون يعني منو دي زوبيراسيون يعني كنتبعوا لا برودكسيون دي لو ديبي جوسكا لا فان جوسكا السيرفيس afin de respecter باش يعني باش نريسبكتيو لي ديلي اللي درنا مع لي كليون. bien respecter les lieux de livraison. bien هنا فاش كنريسبكتيو لي ديلي فيت اتونسيون هنا فاش كنريسبكتيو لي ديلي راه يعني لو طون اللي درنا قلنا بان واحد 50 بواط غتوجد من هنا لنهار. بيان يعني انه راه الى وجدتي من هنا النهار يعني ان فاش كيديروا اجتماع بحال هكا كيقولوا باننا في هذا النهار الاول مثلا غنتجو هذا الشيء هاد 50 بواطه ياك. الوغ كو النهار الثاني غنخليوه الليفريزون باش نوصلوه يعني مثلا باش يضربوا الحساب مثلا هذا كاين في طنجه يحسبوا الحساب مزيان باش يخرج مثلا الكاميون يوصل لطنجه في الوقت المحدد. bien cinquième chose c'est de minimiser les coûts de production et d'exploitation. voilà هنا مثلا لما كانش الجيستيون دو لا برودكسيون الوغ كو واحد البرودوي مثلا غنخسروا عليه لا حوايج يعني مثلا واحد البرودوي لما كانش الجيستيون غنبقاو نديروا خلص هذا دير هادي وفي الاخر ما غتخرجش شي برودوي ناضي ولا ليكسبلوطاسيون مثلا ما تعرفش يعني ضروري تبقى تخسر. علاش مثلا فاش كيكون عندك واحد التنظيم نعطيكم على سبيل المثال
على سبيل المثال مثلا واحد الكاميو درنا ليه واحد 50 لتر ديال ليسونس، الوغ كو 50 لتر ديال ليسونس لما كانش التنظيم وكتراقب هذا وهذا وهذا راه غتوصل لشي طريق مثلا وغتقاضى ديك ليسونس وانت ما كتراقبش، يعني غطيح في اون بان فهمتي. الوغ خاصك ضروري واحد الجيستيون دو لا برودكسيون. هذاك غير مثال باش يعني نوصل الفكره مزيان. الوغ لي زوبجيكتيف محددين في لو فوليوم، يعني لا كونتيتي روكيز، خاصنا نوصلوا لكونتيتي روكيز، الكاليتي روكيز، لي ديلي يعني لو طون باش نخرجوا هاد لي برودوي هذا، لي lieu de livraison et les coûts de production. Eh bien maintenant ندوز لي كونترانت، يعني اي حاجه راه كيكونوا عندها دي كونترانت. هاد الجي او بي هادي جي او بي ولا جيستيون دو برودكسيون عندها لي كونترانت، مثلا لا برودكتيفيتي maximale, la capacité de ressources, disponibilité de ressources, délai d'approvisionnement, incertitude au niveau de la demande et délai de livraison. ناخذ واحد دو شوز اللي غنحاول نوصل لكم فكره من هاد لي زون كونترانت. مثلا غنشرح لا كاباسيتي دو ريسورس. مثلا راه ماشي يعني راه الا ما كنتيش تداير مثلا واحد الجيستيون، يعني انت عارف مثلا شحال عندك في الستوك، ياك يعني شحال من لي ريسورس. مثلا حنا كنحتاجوا الحليب باش نقادوا واحد رايبي، الو خاصك تدير واحد الجيستيون باش تعرف شحال من الحليب عندك، شحال خاصك تمشي تشريه، شحال خاصك. الوغ كو ضروري يعني هادو من لي كونترانت بارفوا ان هاد الحليب هذا ما كتلقاهش، يعني كتلقى واحد المشكل باش يعني تكمل لا برودكسيون ديالك. لا ديسپونيبيليتي دو ريسورس كتشوف يعني بارفوا يعني راه دويت عليها، بارفوا هاد لي ريسورس ما كيكونوش، مثلا هاد الحليب هذا بارفوا ما كيكونوش، سيرتو لا كانوا مثلا باقي لا كانوا ناتوريل. مثلا راه نقول مثلا في لي سونطرال مثلا ان سونطرال سولير مثلا الشمس راه ناتوريل، فوالا ناتوريل. ولكن مثلا شي حوايج اللي خاصك تجيبهم مثلا انت كتجيب من عند شي شركه اخرى، يعني هاد لونتربريز كتجيب من عند شي اونتربريز اخرى دي ريسورس. فوالا يعني بارفوا مثلا هاد لونتربريز ما كتلقاش الخدامه اللي يخدموا ليها في البرودكسيون. فوالا الوغ سي سا الفيديو هذا حاول ندير فيه غير لي زوبجيكتيف ولي كونترانت، وتسناو السانكيام الكاتريا بارتي اللي غندوي عليه على السيستيم دو لا برودكسيون. نتمنى يكون الفيديو عجبكم وفهمتوا مزيان، نتلاقاو مره اخرى ان شاء الله في فيديو جديد.